طب نعم يلا انجز بقى نتفاله بقى عايز حد يشوف بس الراجل معانا يا ابني خد يا عمك اهو اهو هتيجي قاعد معاك اهو يلا صار محدش عايز خد يا خد يا خد يا سيب يا عم خد يا يلا شيل الباشا كده السريع ده هات يا باشا تمام حطوا بقى انا اهو انا ارمي في اي حته ورا بقى ورا مكتب السيد المأمور كده ورا شبال يا باشا اشرح يا باشا بقى اشرح بقى يا باشا اسال